Well, thank you for having me here. I'm happy to be in Colombia. And I would like to thank the translators who translated my poems. And I also would like to dedicate this reading to a great Libyan poet, Fawzia Shalabi. She was taken by militia about a year ago and into prison, and she's still in prison. So I would like to call all the poets and all the people to join me to demand her release. This poem is, the title of this poem is Metamorphosis. الذئب الذرة الذئب السمكة الذئب الخنزير البري نصفه أبيض ونصفه بني كأن ألحان الساقية لم تعرف خطواته الرشيقة كأن البادية لم تسجل على رمالها نزول قطرات منيه الشفاف كأن الصيادين لم يفكروا في ألف طريقة للإمساك به قال لنفسه حين مزقت أسنان كلاب الصيد المدللة الحادة أطرافه وارتمت قاسية شبكة المطاردين الماكرين على جسده يأتي الموت في صورة بازلاء خضراء يجللها ندى بارد خفيف أو في صورة قنفد هرم نحيل في ليلة شتائية قارصة أو في صورة غيبوبة ينتصب لها غرمولك لعله كابوس ولعله واقع مشوش لن تعرف أبدا حتى لو سال مخاط أحمر من أنفك أو فقدت الأرض رائحتها يدها مزمار الآلهة تعزف أصوات انهمار المطر تشقق الصخر عواء الذئب نباح الكلب هسيس الريح نقيق الضفدع خشخشة الأوراق زفير الشيخ الواهن حمحمة الفرس الجامحة فحيح الأفعى ضحك الرضيع بكاء المظلوم وصراخ الطاغية كلما عمروا بيتا أضافوا له نقشا من زمن سحيق يجب أن يكون صعب القراءة عصي الفهم كلما اشتد التعب بالشاعر يكتب قصيدته الجديدة أرهقه عناد ذبابة تصر على الوقوف على أرنبة أنفه كلما رسم الفنان إلهة الخصب جعل بطنها منتفخا وبارزا كلما تسابق الفتية في إظهار فحولتهم كانت المخيلة هي المنتصرة كلما حاربوا تقلب قلوبهم على النار التي أشعلوها لأعدائهم كلما أغمضوا عيونهم تصاعد من الأرض عمود من الدخان الأسود الداكن كلما تناكحوا قرب الماء غطاهم موج المحبة كلما سكتوا تكلمت جلودهم وأيديهم وأرجلهم وفضحت خطاياهم كلما تقدموا التفتت جوارحهم إلى الوراء كلما ناموا انفتحت دفاتر أسرارهم هؤلاء القوم هم الوارثون خزائن الحيرة العظيمة فيفا كولومبيا